اقسام فيها مختبرات لازم القسم الانظمة مختبرات خاصة، فطلب اذا انظمة الحاسبات. نعم، قبل لا يصير هذا المركز كان كان بناية اللجنة الاوروبية قديم، مساحة قد انا بالجودة ناخذ معايير معينة. يعني الفيض. اول اخر لازم المختبر لا يقل عن 60 متر، عدد الحاسبات 20، الطالب اللي يدخل ما يصير 30 على حاسب. السلام عليكم. اليوم الصبح قلت لهم حتى نزور مبارك، يعني قاعد قالوا ما مشغولين، شلون نطلع، دكتور محمد، بس نسوي frame ابو 30 وتكتب من مفاد العملية. هذا مختبر متخصص لو حاسوب عام؟ لا، عام عام. اذا متخصص مال اقسام الحاسبات تخلي frame، تخلي المفردات مالت اسبوع، حتى دليل للفني وللتدريسي وللطالب مال ال practical، ما نصير اذا عام، لا، اذا متخصص. دكتور، احنا هسه ما نقدر نلزم الطالب يتعلم الحاسب برا. اليوم الحاسب صارت في متناول اليد، هو يروح له ساعة أو نص ساعة ممكن بالأسبوع يتعلم 60 50 40% بالبيت عنده حاسبة. ما نقدر نلزم الطالب ك principles، مبادئ أولية. أنا ما أحكي هاي لا، ما احكي بالبرامج، انا احكي مثلا على ال Word، على التصفح، على الخرائط، النقط الاساسية ك user، يعني خليه برا. user مو programmer. لا لا، مو programmer، لا، programmer هنا عنده، لا، ك user يجيني. يجينا عندنا ال syllabus، القناة خاطر تجينا من يعني حقيقة هذا الموضوع انه الكليات الاهليه، انا ممثل وزارة في مجلس كليه التراث في الجامعة. الان عندهم مشكلة، انظمة الحاسوب ما يجي طلبه. الناس قاعد يحسبون بالطريقة التالية: يروح احسن ما 4 سنين يدفع قسط 3 ملايين او مليونين، يروح يدخل دوره على شهر 6 شهور يطلع professional واحسن من 4 سنين، وبالتالي يروح ياخذ تخصص هذا، ويدخل تخصص معين اخر. ولذلك الان كليات يعزوب كبير عن هاي. احكي لك على كليه التراث لانه اذا ما اراد الشهادة هو يتزوج بها، على اول اذا اراد الشهادة هو يتعين فيها. حتى يضربك.